السلام عليكم خوتي. المهم كما كتشوفوا شقه ممتازة كتواجد بالرحمة، مشروع الرحمة بالطابق الثاني. بالنسبة لل métrage ديالها 70 متر، كتواجد على الشارع، شوكيه مشمشه مزيان اخوتي. اللي عجباتو وبغى يجي يشوفها مرحبا والف مرحبا. المهم بالنسبة للثمن 32 قابل للتفاوض. بالنسبة لهاد الشقة كتواجد في الديور الاستفادة، يعني البقع ديال الاستفادة اللي بطبيعة الحال كيكونوا فيهم غير 3 ديال الجيران. بالنسبة لهاد الشقة راه كيتواجدوا معاكم غير 2 ديال الجيران فقط لا غير، وراه شقه مشمشه وكتواجد في موقع ممتاز اخوتي. اللي بغى يجي يشوفها يتواصل معايا في هذا الرقم اللي هو 06 49 48 41 33. مرحبا بكم والف الف الف مرحبا. وبالنسبة للشقه صراحة الله نقية مصلوحه مزيان، يعني ما عندكم حتى شي حاجة اللي غتصلحوا فيها، نقية مصلوحه. اللي بغاها يجي يشوفها علاش لا، وبطبيعة الحال اللي عجباتو راه ضروري الثمن فيه تفاوض. هذا ما كان اخوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.